والله العظيم اي واحد اشوفه بالشارع يعرف اسم هاي الدولة انطيه ايفون 15 او مبلغ مالي او فلوس. خلي يشوف لنا اي واحد بالشارع، شوف لنا اياه. نشوف هذا الولد، اي هذا الولد هذا. يا ولد، السلام عليكم حبيبي، شلون صحتك؟ الله يخليك حبيبي، عندي تحدي وياك، اذا تعرف اسم هاي الدولة الزمها الزمها تاخذ جائزة. الجائزة شنو هي؟ انطيك ايباد او ايفون 14 او ايفون 15، اي شيء انت تريده على لسانك، بس اهم شيء تعرف اسم هاي الدولة، وعندك محاولة واحدة. هاي الدولة؟ اي، عندك محاولة واحدة وركز زين. هاي الدولة شايفها. شايفها؟ شايفها بالتيك توك. اي، دائما. بالانستغرام. دائما ينشروها. باليوتيوب. عاشت ايدك. اعتقد هي الشيء. اي، دائما ينشروها. اي. اي، ركز زين، شنو اسم هاي الدولة؟ هاي الدولة اعتقد ورق حمام اسمها. شو اسمها؟ ورق حمام. ورق الحمام. إيه. والله العظيم ما عبالي تعرفها، عرفتها. اي. والله العظيم توقعت ما تعرفها. عاشت ايدك، اسم هاي الدولة ورق الحمام. شو تريد، ايباد؟